ما معي حق صندويش، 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 بس معي مصاري ضل عم فعل باقات لحتى تابع مسلسل تحت سابع ارض. مقدم بيصير اكبر حرامي بالبلد. والله وضحكت لك الدنيا يا موسى وبلشت ترنداتك على الفيس. ليكني يا فيس، ليكني يا هون. بعد ما كل العالم فكرت انه موسى وفجر متفقين لحتى يكشفوا العصابة والمؤامرة، مؤامرة متعددة الأطراف، هوب تنفجر سيارة فجر. محمد بهالمناسبة اعمل لي discount 10% على كل البضاعة اللي بالمحل. يلا sale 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 من هلا ليجينا الليل. يلا buy 1 get 1، buy 2 get 2. كششت لي بدني. بلقيس حطت عينها على موسى، وموسى ما كذب خبر وحبه. اللي عرف بلقيس وموسى على بعض هو زين. بيقوم سيادة المقدم شو بيعمل؟ بيروح بيخون بلقيس مع راما. ومو بس هيك، راما بتطلع حامل. أنا حامل. بحب خبركن إنه بعد هالعملة فانزات تيم حسن من الجنس اللطيف كرهوه كره العمى، ومهيب بينتحر. العجان كشف المطبعة والصرافين اللي عم يشتغلوا مع موسى وقصة موسى وراما. يبدو إنه سيادة المقدم بلش يخسر كل شي شوي شوي. يا ترى المصاري رح تبقى معه ولا رح تتركه كمان؟ شاركونا آرائكم وتوقعاتكم لنهاية المسلسل بالتعليقات. وبس.